البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. ما ديوش اختي على الصوت، اختكم مريضه، la grippe، راكم عارفين الوقيته ديالها. المهم، في هذا la vidéo هذا بزاف منكم طلبوا مني باش نشارك معاهم المشتريات ديال ال bébé و les cadeaux اللي وصلوه، وقلت ضروري خصني ندير شي فيديو هكا باش يبقاو des souvenirs، باش منين يكبر ولدي ان شاء الله باذن الله يا ربي تجيبو على خير، يشوف العائلة شنو شرات له، شنو انا شريت له. المهم، غادي نصور معكم داكشي هكا غير لقطات خفافين دغيا دغيا. المهم، ها انتم معايا. شارك معكم البنات هو هاد البلاكار هذا، ولا تقريبا des tiroirs ماشي بلاكار، باش غادي نستفلو هنايا الحويجات ديال ال bébé. غادي نستف الحوايج ديال ال bébé، لانه علاش درت هذا؟ باش مع le lit، حيت le lit déjà خديته من كيتيا، وخديت معاه حتى هاد ال tiroir هذا. هذا طلعته عند مول MDF حتى يكبر ان شاء الله ال bébé، وغادي نحولو مع البيت نعاس ديال اختو. المهم، هذا فيه ثلاثة وكيمشي بالروايد كما شفتوا، درت له déjà الروايد باش هكا كنحولو فين ما بغيت. وهنايا هذا هو le lit البنات، كما راكم عارفين déjà بان هاد le lit هذا ضروري، هادشي اللي ولا دابا كيلصق مع ال tête de lit، باش هكا كيسهل عليك انك تحطي ال bébé ديالك دغيا دغيا. المهم، بالنسبة لهنا لهاد ال matelas اللي خديتها له من كيتيا، وخديت له la housse معاها، وخديت هذا وهاد les décorations تا هما خديتهم من كيتيا. كاين اللي من مرجان، كل حاجة ومنين. ومازال غادي نكمل ان شاء الله وعاد نشارك معكم الشكل النهائي ديال le lit كيفاش غادي يجي. هاد المنظمة البنات، هذه شي حاجة pratique وضروريه، كنصح اي وحده غادي مقبله على الولادة تاخذها، لانك كتحطي فيها les produits، les couches، lingettes، وكتبقاي تحوليها فين ما كنتي انت، سواء في بيت الجلاس سواء في الصالون، هكا كتجي peu pratique. هذه خديتها من مرجان كما شفتوا، فيها ثلاثة ديال البلايص كما شفتوا. المهم، على وديت les couches وداكشي اللي كنحتاجو يومي، داكشي علاش قلت ناخذ. pratique حيت كتمشي وتجي، زعما الا مشات للبيت الاخر ديها عندك. لانه عندها الرويدات كما شفتوا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هذا بنات coup de cœur البنات، اللي احسن حاجة عجبتني ال bébé ديالي اللي خديت هي هاد ال relax هذا اللي هو ديال électrique ديال الضو. المهم، كما شفتوا، هذا خديته البنات من اوركسترا، كنت لقيته promotion، كنت باقا ديك الساعة والله ما عارفه حتى جنس الجنين، وخديته لحقاش لقيته برومو. هو كيدير شي 2200، خديته انا ب 1500 درهم. المهم، راه فيه la musique. دابا ان شاء الله من نخدمو ندير فيه ال bébé نشاركو معكم فيه. هذه ديال الحشرات هكا، وشوفوا كيفاش داير، راه غزال البنات كيحمق. نتوما الخميسه، انتوما ها انتوما. ايوا المهم، صراحة زويون و qualité فنه. شوفوا هنايا les motifs و voilà، كما شفتوا هنا راه كاينه واحد البوله هنايا كتعطي الضو، هادو تيخدموا. المهم، صراحة une fois ال bébé كتسمعي تيبكي، تيسمعو تيبكي، تيبقى يتحرك هكذا، ومنين ال bébé كينعس كي بوحديتو كيحبس. دابا نوري لكم ان شاء الله منين تزاد ال bébé. ما شاء الله، راه عجبني انا هاد. ايوا المهم، دابا ان شاء الله منين نحط فيه ال bébé، الله يجيبو لينا على خير والله يفكني على خير ويعطيني شي وقفه سهله، ديك الساعات ان شاء الله نشارك معكم الطريقه. يعني هذا علاش خديتو غير manuel يدوي؟ لانه pratique، ساهل، يعني خفيف كما شفتوا، دغيا كتقدري تحوليه فين ما كنتي، ماشي بحال الاخر اللي électrique ديال الضو، خاصك ديريه في الضو وثقيل شويه. المهم، كما شفتوا، ها هو الشكل ديالو زوين حتى هو. شي حاجة ضروريه، هذا خديتو من la marque ديال شيكو كما شفتوا، ها انتم. المهم، هذا شي حاجة حتى هو اللي ضروري يكون عندك في الدار، في الطوموبيل، خلاص ماشي في الدار، باش هكا تخرجي. و ديال البنات الكونه، انا كنت صراحة باغا نشري واحد الموديل اخر، ولكن بما انه وصلاتو هذه من هديه، من اول هديه من عند عائلة راجلي اللي عمتو، المهم كنقول لها شكرا بزاف، صيفطات له هاد الكونه هادي كما شفتوا، زوينه، كتخرجيه منها من l'hôpital، وحتى la couleur ديالها زوين. و déjà انايا خديت ليها هاد ال pack هذا باش يمشي معاها. déjà راه صبنتهم البنات هادو، راكم عارفين اي حاجة كنشريها كنصبنها، فيها ال couverture وفيها ليزار كما شفتوا، مشات ليا مع le thème. le drap وال couverture. le drap وال couverture. كنقول لها merci beaucoup عميتو، الله يجيب لي الحاجة اللي هي ضروريه. هذا وصلني البنات من واحد le site، من واحد la page انستغرام، دابا نشاركها معكم. عندها داكشي زوين، خديت من عندها بزاف ديال الحوايج. المهم، واو، المهم خديت هاد le gris لانني البنات مشيت تقريبا كما شفتوا في le thème gris beige، دخلت شوية ديال bleu ciel بحكم انه وليد، mais اكثرية دخلت غير le gris و le beige كما شفتوا. ها نتوما، هذا راه تقدري ديريه في poussette. ودابا ندير فيه ان شاء الله اللوازم ديال ال bébé ونشاركو معكم. فيه ال clé USB كما شفتوا، هكا باش كت ديري. التليفون، فيه بلاصة ديال الرضاضع. المهم باش عجبني ان فيه جيوبه بزاف، فيه بلاصة lingettes. المهم فنيون هذا البنات كيحمق. شوفوا بلاصة الرضاضع هنا، وفيه هذا هكا على حساب فلوس الزروره. فلوس الزروره اختي. شاء يا الله. ربي ما شاء الله، يا ربي تفكنا على خير وشطنا شي وقفه سهله. المهم هذا تديري هكا على ظهرك، تيجي يعني تيجي طيطه زوين. Voilà، وهذا محمل، هذا ضروري ما تهزي اختي ال bébé ديالك، هذه هي احسن حاجه، هي تهزي ال bébé ديالك في هذه البليصه هذه. المهم هذا البنات حتى هو خديته، وصلني من واحد le site vraiment تيديروا داك. خديت هاد la couleur، بغيت نبعد شوية من le gris وداك الشيء، ودخلت له لان déjà المانطا عندي في الموطارد باش يجي ليا مع المانطا ان شاء الله. هكا ديتو جلبت ليه ولا شي حاجه، وراه زوينة البنات. شوفوا كيفاش داير. خير هذه من عند ماما الحبيبة ديالي، الله يحفظها ليا، مسكينه شرات له هذا ال pack هذا، فيه couverture البنات، فيه واحد المانطه غزاله مدوبله، وفيه البيسه مع les moufles ديالها والطاقيه. المهم غادي نوريكم. ضروري البنات اي حاجة كنشريها جديدة كنعاود نصبنها. هاد البيسه اللي مازال ما صبنتها حيت عاد جابتها لي انصاف، ها هي عندي، راه هي اللي كتصورني، عاد جابتها لي. شكرا ماما، الله يحفظك ليا يا ربي، والله يجيبوا لنا على خير. المهم شوفوا ال pack فن غزال هذا ما شاء الله، شوفوا على اللوين فيه، ونيت هذا هو le thème ان شاء الله اللي غادي يكون اللي خديت ال bébé. هذه المانطه اللي خديت ال bébé البنات، راكم عارفين خاص جوج ديال المانطات. يعني كاين المانطه اللي جابت له ماما في ال pack صغيره، وعاد هذه خديتها في الصفر، وسبحان الله العظيم مشات ليا مع نفس le thème ديال البيسه في الصفيفر كما شفتوا، يعني غيجي واحد le thème اللي هو زوين. دابا نحلها ان شاء الله هذه ونشاركها معكم حيت باغا نشللها نيت ضروري. البنات كما شفتوا المانطه الصفراء اللي déjà شريت له، المانطه اللي خدات له ماما في ال pack هنايا. نزيد واحد الحاجة نوريها لكم، هادو فنين البنات، شوفوا الروج كما شفتوا، هذه راه حتى هي مانطه البنات كما شفتوا، راه déjà صبنتها بالسلسلة. كتفتح. كتفتح هكايا، ها نتوما مانطه كتدخلي فيها هكا ال bébé. المهم خديت جوج، لقيتهم promotion، خديت جوج، خديت هادي وخديت هادي، هادي وحده صغيرة وحده كبيرة كما شفتوا. ها نتوما كتحلي هكا بالسنيسله وكتخشي ال bébé يسخن هنايا، راكم عارفين دابا البرد، وبحال هاد les couvertures هما اللي ولاو صراحة البنات tendance، كتخشي فيهم ال bébé. وهذه حتى هي البنات، هذه خديتها من كيابي، كنت دايرة واحد الدويره مشيت نكسي ايناس ونلقاها promotion ناخذها. حتى هي على شكل مانطا كتدخلي فيها هكايا ال bébé، شوفوا شحال زوينة هذه فنه البنات. ومهم البنات ما بغيتش صراحة نقوي قوة ديال المانط، بغيت ناخذ غير هادشي هذا، déjà هادشي تيبقى pratique هكا، راكم عارفين قريب الصيف ما كاين لاش. خديت له غير جوج مانطات واللي ما تبقى خديت على هذا الشكل هذا اللي كيتلبس هكا سخيخن وكيكون qualité زوينه. راه ما نقولش لكم البنات ال qualité كتحمق. هذا ديال l'élégant هكا déjà فيه. ومهم هذا وهذا مهم صراحة فنين البنات. ومخيده طبعا ضروري مخيده مع هاد les couvertures. هاكم اللي كاين واحد الحاجة كتحمق كتحمق البنات، انا غادي نوريها لكم هنايا. هذا ال peignoir ديال ولدي، الله يجيبو لي على خير يا ربي، نشوفو في احسن المراتب. ال peignoir زويون هذا خديته من la marque VIP، هذا راه كيديروا داكشي زوين. ها نتوما صراحة راه غالي هذا البنات، ماشي رخيص، لانه هو كيمشي pack مع الفوطه ديالو وداكشي. المهم pack ديالو، ها انتم فن البنات هذا ال peignoir هذا ان شاء الله. وخديت معاه وهذه serviette، راه ضروري راكم عارفين هذه اللي تتلبس تجي حتى هي pratique، حتى هي خديتها له. وخديت له هنا هذه الفراشة علاش يبدل حويجات، راكم عارفين دغيا تيوسخهم تيكونوا des bébés. وخديت له هذه حتى هي فراشه كما شفتوا، هذه من كيابي البنات، راه déjà كانت في الكارطونه ديالها ومع كنت شللتهم مع بزاف الحوايج تقريبا صبنتهم. ليزار اللي تيدار على الحمام كما شفتوا déjà promotion وخديته. المهم كما شفتوا كيجي حتى هو على هذا الشكل هذا، كتغطي به هكذايا ال bébé من الحمال هكايا في هاد la couleur هذا، عجبني اللوين ديالو. دابا البنات غنبدا لكم ب les packs ديال الحوايج اللي خديتهم في الفيديو. ها نتوما شوفوا كيفاش داير اللبسه يا اختي، ال prince ديالنا شنو غادي يلبس، يا سلام. وهذه هي المينطه كما شفتوا، ومعاها les moufles ديالها والطويقيه. وهذا ال pack الاول. دابا ندوزو ال pack الثاني البنات. بالنسبة لل pack الثاني هذا خديته من اوركسترا، خديت هذا مع اللبسه ديالو من الداخل كما شفتوا، ها هو من اوركسترا. ها انتم شوفوا كيفاش داير معاه حتى هاد اللبسه هادي، هذا لقيتها promotion في اوركسترا وانا ناخذها، vraiment عجبني هاد la couleur كيجي مع الوليد. ها انتم راه فيه شحال un mois. حتى هذا من اوركسترا، هذا ان شاء الله يلبسو في l'hôpital في ال clinique. اللبسه الرابعة البنات، كما شفتوا الاولى وهاد اللبسه الاولى، هاد ال pack هذا الاول، وهذا ال pack الثاني معاه حتى هو les moufles ومعاه الطاقيه. هذا ال pack الثالث وهذا ال pack الرابع البنات، حتى هو فيه هكايا. هذا خديتو غير من المدينة صراحه، ماشي من كيابي. هادو اللي من اوركسترا. مع هاد اللبسه هادي فيها السريويل ديالها لتحت لابسه. هذه اللبسه شحال؟ واحد، جوج، خمسة. ثلاثة، أربعة. هذه اللبسه الخامسه. Pack اما هذه ما الباسر. شريتهاش، هذه اول cadeau من انصاف اختي، ميرسي انصاف. بصحتو. راه هي ان اللي شاء الله كتصورني. مازال cadeau ديال واحد اخر. هذا شوفوا البنات، عجباتني. شوفوا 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 شوفوا، واو، شوفوا اللبسه يا اختي. ال prince ديالنا شنو غيلبس؟ ما شاء الله، خصني نشلوها انصاف. زوين، هادي بيض. صبنوها بحال الاخرين. راه باقا لك شحال من حاجه. Déjà صبت الاخرين. شوفوا على اللبسه كتحمق يا اختي. وها انتم ال coup de cœur، شنو هي احسن حاجه؟ هو ال cache-col. ال cache-col. يا اختي ولدي يحفظو يا ربي ويجيبو على خير. ها انتم الطويقيه ديالو. المهم راه qualité البنات، راكم عارفين هاد la marque هادي ديال تركيا، vraiment qualité وشي حاجة زوينة وصافي. المهم هادو هما اللبيسات البنات اللي غادي نديهم l'hôpital ال clinique، وعاد خديت له لبيسات اخرين انا نشاركهم معاكم. ضروري راكم عارفين هاد العصري هذا اللي عاد ولا دابا كيتسكوتشا ساهل. هنايا هاد اللبيسه déjà صبنتها البنات، هادي خديتها من كيابي كما شفتوا، هادي خديتها له من كيابي كما شفتوا قبيب. ها نتوما هادي من كيابي. بقى اختي كاع ما شللتهم هادو، اكثر الحوايج مثلا. هادي البنات مشيت ناخذ الاناس واحد ال capuche وانا نلقاها promotion من، راكم عارفين خصكم مع les promos، خديتها من السي ويكيكي. كتجي فنه كسخيخنه وعلى قدو 3 mois كما شفتوا. وها نتوما ال coup de cœur، غادي راه حمقاتني البنات. هذه déjà درت لها الصابونه وفركتها. بالنسبة للبنات الصبين راه تنستعمل هذا ال produit هذا البنات، دابا نشاركو معكم، هو اللي كنستعمل كنصبن به حويجات ديال ال bébé. المهم كما شفتوا هذه خديتها من كيابي. المهم راه حتى هي لقيتها promotion. هذا من اوركسترا البنات، هذا من اوركسترا البنات. هاني نوريكم هذا لمن كان ولمن كتاب، سبحان الله العظيم. المهم vraiment زويون هذا حتى هو، عجبني la couleur ديالو كما شفتوا فيه هاد le détail هنايا. المهم هاد الحويجات البنات راه كاملين من 0 3 mois كما شفتوا. ديال تحت راكم عارفين دابا ال bébé ضروري مع البرد ضروري خصك ديري له سريويل هكا فيه تقيشرات من التحت. المهم خديت له هاد ال pack هذا فيه ثلاثه، وخديت هاد ال pack حتى هو déjà لقيتو حتى هو ناقص. كولونات. هادو ديال التحت اختي راه كيجيو سخيخين. خديت له هاد les packs هادو كما. وهذه البيجامه سحاب لكم انتم اختي اللي تلبسوا البيجامه، انتم ولدي ما بغيتش صراحة نبقى غير في les grenouillères غير البنات، غير في ال barbatause. حاولت ندخل له البيجامات هكا لان راكم عارفين مقبلين على فصل الصيف كبر شويه، ضروري خصو شي حاجة اللي باردة هكايا. كما شفتوا فيها التيشيرت ومعاها السريويل ديالها، ها انتم. صبنتهم خديتهم شحال هادي صراحه، من عرفت جوج الجانين خديتهم. هادو البنات خديتهم من كيابي، كنلقى pack فيه جوج ثلاثه، داكشي غيبان لكم بزاف. مثلا هذا كان pack راه déjà صبنتو، هذا وكان هو وهذا مع هذا حتى هو بوحدو معاه الطاقية ديالو. كاين هذا. المهم داك ديال اوركسترا هذا. هذا اوركسترا. المهم البنات فيما كنمشي شي magasin هكا كنلقى شي حاجه، هذا من السي ويكيكي. هذا حتى هو. المهم كنلقى جوج البنات، راكم عارفين كيابي والسي كيكونوا هكذا ملاصقين. Déjà هذا كان ملاصق، ها نتوما هذا حتى هو معاه هذا. شوفوا شحال زوين، وراه كلهم البنات ب les طاقيات ديالهم. ها نتوما les طاقي ديالهم، غير انا حيدتهم ليهم لحقاش كنت شللتهم، راكم عارفين ضروري التصبان. ها نتوما وهاد الموينيكا هذيك لقيتها في السي ويكيكي انا ناخذها، وخديت له هذا حتى هو. شوفوا ان شاء الله باذن الله لقيتها ناقصه promotion في كيابي وانا ناخذها، لحقاش déjà العيد ان شاء الله ديال اول عيد ليه ان شاء الله يلبسها يا ربي يجيبو على خير. ومعاها يا اختي الصبيبي بنتهم الرقيقات ديال التحت اللي كيتلبسوا. المهم كما قلت لكم هذا هو ال produit اللي كنستعمل. المهم هادشي كامل دوزتو شللتو باش ما يتجمعش عليا كلشي. المهم هادو الطراطقه البنات اللي كيتلبسوا راكم عارفين، خديت له البيض بزاف حيت البيض دغيا تيخرج. المهم ها نتوما بزاف ديال الحويجات. المهم هذا حمقني داك خديتو من كيابي حتى هو، شوفوا شحال زويون فيه des motifs. المهم هادو ان شاء الله دابا نشاركهم معكم منين هكا نكون لبساش في اختي السريوي. ها نتوما هادشي ما شاء الله وصافي خلاص. ها نتوما هادو كلهم طراطق. كناخذ ثلاثه، كيكون هذا pack. ديال الكحل. هذا كيكون pack البنات فيه ثلاثة في مرجان. بزاف من تحت ضروري خاصو واحد ال quantité اللي هي كبيره. قلتي هذا كنا خديناه من مرجان. فن. زويون. يلا. وهنايا البنات هاد الشبيكه جامعه له فيها التقيشره بيم، خديت له هذا 3 packs. المهم هنا هادو les moufles خصني نعاود نجمعهم معاهم. الطاقيه قلت لكم مع صبنت كلشي تلف ليا، عاد غادي نعاود نجمع داكشي. ها انتم شحال ديال الطواقي و les moufles ديالهم. هادي فيطه، ها انتم هادي شراتها له ماما، هادي كتحمق. زوج خدات له. هادي زوج. الفنه خدات له هادي وهادي. هادو المرجان هادو. البنات. ومهم اول حاجة البنات خديت له هاد ال sac هذا، هاد la trousse اللي غنجمع فيه ان شاء الله les produits نديه معايا la clinique. دابا ان شاء الله ملي نجمع الحقيبة ديال الولادة نشارك معاكم. بزاف ديال الحوايج هنايا خديتهم من Shein، ولكن راه كاينين في المدينة كتلقايهم. هما خديتهم من Shein هكا pratique باش كيهز لي les produits ديالو. هادي البنات حتى هي خديتها في bleu ciel، هادي سخانه ديال الرضيعه، راكم عارفين خديتها خفيفة لانني فما مشيت هكا لا سافرت ولا شي حاجة نديها معايا. خديتها من ماركة ريموند. وهنايا خديت له les biberons. بالنسبة les biberons البنات خديت له هكايا اربعة باذن الله، الله يجيبو على خير. المهم خديت له Avent، راكم عارفين la marque ديال Avent، هانتوما هذه ضروري كيحتاجها، خديتها من la marque ديال Avent. هذه من Notre Bébé، هي صغيرة لانهم كيكونوا يلاه مزيودين خصهم شي حاجة خفيفه، حتى هي من Notre Bébé، هادو نفس la marque. وهذه طبعا ديال الماء وداكشي هو ال pack ديال الرضاضع. المهم هذه ديال من يكون باقي صغير، هذه ديال الماء وخلاص. خديت له هاد بالنسبة للبنات هذا les produits اللي غادي نستعملو ديال l'hygiène. ما ديوش على هاد الشبيكات راني حاطه فيهم باش نصور لكم. راكم عارفين احسن ماركة هي Mustela، لا يعلى عليها، عندكم هي وعندكم Dodi، ولكن انا كنفضل Mustela كنت كنستعملها الاناث. المهم بالنسبة للبنات هذا eau de parfum، يعني كترشي في le corps ديالو. هذا الشامبوان وهذا le lait الحليب، وهذا 2 en 1 gel nettoyant، déjà فيه يعني الحليب، فيه الشامبوان وفيه gel douche، يعني هذا اللي نديه ان شاء الله la clinique. وخلاص خديت معاه la gamme كاملة ديال هذا crème de change، خديت هكا جوج ديال les paquets من هنا. بال جونسون حتى هي تتعجبني البنات. المهم خديت له غير الزيت ديالو وخديت له، ما لقيتش هذا الزيت، ما لقيتوش في Mustela، خديته في جونسون. وخديت هاد الطالك، صراحة راكم عارفين يعني ما كيستعملش بزاف، راه يعني déconseillé للوليدات غير هكا وصافي. والصابونه ديال صابونه جونسون حتى هي مع ال pack. وهنا بالنسبة لهاد la trousse هذا شنو فيه؟ فيه هاد ال pack البنات اللي كيكون فيه déjà مقيس مبرد، هذا باش تقطعي الوليد هكايا ولا البنيته الاظافر ديالو. وكاينه هذه البنات ما بغيتش ناخذ له مشطه، خديت له هذه لانها كتجي plus pratique. نوريكم كتجي فن، هذه زوينة، كتشديها بحال هكا كتخشيها في الصبية ديالك وتتغسلي له هكايا الشعير ديالو. وكاينه شنو ثاني؟ كاين هذا ال trousse فيه ميزان ديال الحرارة كما شفتوا، حتى هو ضروري الله يحفظو. sac البنات هذا خاص بال sac تيلصق فيه كما شفتوا، داكشي درت فيه ميزان الحرارة وهادشي باش يبقى ليا يجيني ساهل. ال sac خديتو. وبالنسبة لهنايا هذه السخانه ضروري خصها تكون عندك سخانه اختي، راكم عارفين مع الحليب في الليل وداكشي ضروري الوليد تكون عنده سخانه. دابا ندوزو هنايا، هذه خديتها من كيابير، خدات ايناس وحده، خديت جوج يكونوا ملاصقين، ايناس طارت على وحده. هذه باش كتغسلي له هكا اللحيمه ديالو رطيطبه. وهنايا ال pack ديال السكاكت، المهم ضروري السكاكت، واخا ايناس كاع ما شدات لي سكاته ملي كانت صغيرة. المهم خديت هذا ال pack هذا كيمشيو فيه ثلاثة هكا. وخديت هذه خديتها من parapharmacie، وخديت ليها هاد العقيق هكا اللي كيلصق في الحوايج. مازال كما شفتوا هذه pistache، هذه في نخلي له هاد السكيكيتات هنايا. دابا ندوزو البنات les lingettes. Les lingettes هادو خديتهم من parapharmacie، كيكونوا هما zéro alcool، ما فيهمش l'alcool. المهم خديت 3 packs، واخا انا صراحة جوج بنيته يلاه يتزاد ما خصوش ديري les lingettes لان تيكون باقي الحيمه ديالو رقيقه، من الاحسن ديري له غير الكريم ديال ال change وصافي. المهم خديت 3 packs. و déjà عندي هنايا في ال pack حتى هو خديتو، هانتوما هنا يا اختي ناري البنات جي جمع لي هادشي هذا، جي جمعوا لي جي جمعوا لي. المهم ان شاء الله غادي ندوز دابا باش نرتب اي حاجة في بلاصتها. ما حدي معايا انصاف اختي ن profiter انها تقاد لي هادشي هذا. المهم كل حاجة غادي نردها لبلاصتها، غادي نقادو الحويجات هنا في هاد les tiroirs ديال ال bébé، نقاد les produits، وان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم. ما ديوش على اختكم راه ثقلت وليت كنهت. المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحقيبة ديال الولادة. الولادة ان شاء الله، شنو غادي نوجد ال bébé وشنو نوجد ليا انا. المهم في الفيديو الجاي ان شاء الله نشارك معكم المشتريات ديالي انا، البيجامات، ال couvre-lit، كاع داكشي اللي خديت انا غادي نشاركو معكم ان شاء الله، بحكم بزاف ديال البنات منكم مقبلات على الولاده. المهم الله يفككم على خير والله يعطيكم وقفه سهلة اللي كاع البنات اللي غيولدوا في الوقت ديالي. وان شاء الله انا الله يفكني على خير يا ربي، والله يعطيني شي وقفه سهلة، والله يجيب لي وليدي على خير ونشوفه باحسن صوره يا ربي. وهذا مكان البنات. ندوز اختي نجمع هاد الروينه يا ربي.